السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا وين؟ من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم محل أثاث. رانا متواجدين دائما وابدا بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبه القليعه ولاية تيباز. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا قبل ما نبداو في المحتوى تاع اليوم حبيت نذكركم بالهديه اللي راهي منظمتها محل اثاث ثقة. خوتنا يعني اللي ما راهوش مشارك في الهدية ولا في المسابقة اللي نظمتها محل اثاث ثقة يروح يسرع بعد هذا الفيديو، بعد ما يشوف هذا الفيديو يروح مباشرة les vidéos اللي راهم épinglés سواء في يوتيوب ولا فيسبوك، يكتب عفوا اولا يدير j'aime في الفيديو تاع المسابقة، وفي les commentaires يكتب الاسم واللقب والولاية، وهكذا يكون طبق كامل الشروط اللي تسمح له باش يشارك في الهدية تاع محل اثاث ثقة. واللي حاب يعزز حظوظه للربح يروح الانستغرام تاعنا يدير abonner، ويروح للصفحه تاعنا تاع الفيسبوك ويدير j'aime، هكذا يعزز حظوظه للربح. خوتنا نعاود نولوا للمحتوى تاع اليوم. خوتي بعد ما شفتوا le pack تاع le salon coquillage و le pack تاع le salon المرسى و le pack تاع le salon pilote، هذه المرة جبنا لكم un pack جديد خوتنا تاع le salon XS كيما راكم تشوفوا. خوتنا نشرح لكم le salon ومن بعد ندخل لكم في les détails. خوتنا le salon XS الحاجة الأولى والمليحة فيه انه راهو كامل بال antitache خوتنا، يعني القماش تاعو راهو كامل بال antitache، يعني اي tache غير ب lingette وتتنحى. ال matelas تاع le salon خوتنا la densité تاعها راهي 30، يعني الكثافة تاع ال matelas راهي 30. خدمة bien finie، خدمة ما شاء الله. خوتنا خويا عبدو نورو لهم la finition هنا، شوفوا la finition تاع الخياطة، même خوتنا la couleur تاع الخياطة تاع الخيط راهي سوا سوا مع la couleur تاع le salon. خدمة ما شاء الله خوتنا، خدمة الله يبارك. même هنا شوفوا la finition هنا، شوفوا الخدمة هنا، شوفوا التقسيم هنا خوتنا، خدمة ما شاء الله. قلت لكم القماش بال antitache، ال matelas في ال D 30، و les pieds خويا عبدو من تحت راهم كامل en bois hêtre خوتنا، راهو كامل en bois hêtre. هذا le salon راهو l'original خوتنا، هاو ليك le logo تاع Meubles de Confiance، le salon l'original، يعني الصالون الاصلي تاع XS. خدمة ما شاء الله خوتنا، كيما قلت لكم يحتوي على 7 places، خدمة الله يبارك. même شوفوا ال banquette تاع une place، يعني واسعة كبيرة وشابه خوتنا، خدمة الله يبارك. و même temps هذا الصالون راهو démontable خوتنا، يعني يتنحى منا، يعني يساعد هذوك النساء اللي يحبوا ينقيوا le salon تاعهم من الداخل، يعني راح يساعدهم. كذلك فيه des jetés كيما راكم تشوفوا فيهم deux couleurs كيما راكم تشوفوا، سواء في الباج ولا في ال marron. و même temps خوتنا عندكم هاد المخايد، يعني بزاف شباب راهو يعني يحتوي على بزاف صوالح، خدمة ما شاء الله. شوفوا ال banquette 3 places كبيرة كذلك وواسعه وصحيحه ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا. en plus فيها des pieds هنايا خويا عبدو، فيها هنايا des pieds en bois hêtre كيما راكم تشوفوا في ال milieu، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. خوتنا هاد le salon ما راهوش وحده، معاه une table basse اختيارية، معاه une table basse مصنوعة كامل en bois hêtre اللي راهي اختيارية. اللي يحب يشوف les modèles تاع les tables basses يروح للموقع الرسمي تاع الثقة، يكتب www.meublesdeconfiance.dz ويتصفح les tables basses اللي راهم موجودين في الموقع. هكذا خوتنا اللي حاب يختار ولا يخير une table basse مع هاد le salon ما عليه غير يروح للموقع الرسمي. قلنا لكم معاه une table basse خوتنا، كذلك معاه une argenterie de coin مصنوعة كامل en bois hêtre، فيها une porte ouvrante كيما راكم تشوفوا بالمفتاح. نساء اللي دائما يجوا يحوسوا على des portes بالمفتاح، انا وفرناها لكم في هاد l'argenterie de coin. كذلك عندكم une porte من تحتها واسعة كبيرة ترفد خير وبركة خوتنا، راهي مصنوعة كامل en bois hêtre، الخدمة ما شاء الله. même le veinage خويا عبدو، شوف le veinage تاع le bois hêtre، الخدمة الله يبارك خوتنا، خدمة ما شاء الله. نزيدو لكم كذلك des tables gigantes خوتنا، هما كذلك مصنوعين en bois hêtre style iPhone، قاعدة زجاجيه ب noir. هكذا خوتنا اللي يحب يدي هاد le pack، يعني ب la table basse l'argenterie de coin le salon معاه les tables gigantes يسقاملو 16 مليون و 800، 16 مليون 800 زائد النقل والتركيب عبر كامل التراب الوطني. اللي يحب يزيد un bahut مع هاد le pack، يعني فوق هاد الشيء يزيد un bahut خوتنا اللي مصنوع كامل en bois hêtre، القاعدة زجاجيه ب noir خوتنا، فيه un tiroir rail télescopique، فيه 3 portes من تحتها، زوج deux portes كبار. و une seule porte خاوتنا صغيرة من تحت. هذا كامل مع le bahut يسقام له 21 مليون 800، 21 مليون و800، زائد النقل والتركيب دائما مجانا عبر كامل التراب الوطني. خاوتنا les couleurs فهذا le salon راهم disponibles خاوتنا، راهم disponibles. الحاجة مليحة في القماش تاع هذا le salon خوتنا، يعني راهو خشين، يعني راهو خشين هنايا خوتنا. كما قلنا لكم ماناش نخدموا لكم ب 120 grammes sur mètre، رانا نخدموا لكم à partir من 360 حتى ل 460 grammes sur mètre خوتنا. هذا يعني انه القماش تاعكم راهو خشين ما راهوش رقيق هكذا خوتنا. اللي حاب يحجز كما قلت لكم وحاب يستفسر، ما عليه غير يتصل بي على الارقام اللي راهي ظاهره هنا في الشريط الاحمر. اما انا نبقى لكم تهلاو في روحكم، وما تنساوش المسابقة ولا الهدية عفوا اللي راهي منظمتها محل اثاث. سلام. السلام عليكم. سلام. وما تنساوش خونا سيد احمد اللي راهو دائما وابدا.